السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا مع هبة أبو غضب ويا البارت الثامن. لابا رجع قلبي يدق بقوة عبالك مسوية جريمة وخفت. بقيت أمتمت. أستاذ راهب. نعم تفضل. راهب ما قلتيلي ليش جنتي منتظرة أستاذ عمار؟ لابا مو بديت أستفسر عن المحاضرة وسألته بخصوص الدرجات. راهب ها درجات قلتيلي؟ زين ما قل له غير هذا الوقت حتى يتصل. لارا ما أدري. راهب أوكي روحي نامي. لارا سد الخط قبل ما أجاوب. انتبهت روحي أنا كنت أبرر له اتصال عمار. عزم وداني بغيت أغمض بروحي وأفتر بالغرفة مثل الخبرة. هو شكو ومنو وليش جاي أبرر له والمصيبة كذبت حتى قنعة عزب عينك. لا، ليش هالقد تخافين منه وانتي ما تعرفين غير من فترة قصيرة؟ يبو طيح الله حظي شلون اجيب روحي الفشلة قوة. راهب انت جيت براسي عشر براية وافكر بيها ساعة اقول شنو ذنبها وبلحظة يصحب داخلي شعور بالانتقام وارجع اقول ذنبها الاكبر هي بنت جلال تدمر امي وخواتي اللي دمر عائلة كاملة بسبب الجشع والطمع. العمة العمى عيونه. والله لدمرك انت وعائلتك واحد واحد. مريت لها للجامعة وسمعتها تحكي ويا صاحبتها عن خطوبة وأستاذ ما أعرف شنو. صح. ضجت لأن بدت أنتقم بيها من أبوها. يمكن لو على أبواب زواج هم آخذها إلي وما أنطيها والنوب اتصلت وفاجأتني من عبالها أستاذها متصل نار. اشتعلت بداخلي وحطيت بالي ويا أستاذها لو أنا لو هو. العابها ثاني يوم صادفت جمعة خلصتها نوم ما قدرت غير العصر. سويت عشاء ويا أمي وغسلت ملابسي ونظفت البيت. بعدها تعشينا. كل واحد دخل غرفته. احنا صح عائلة بس ما عندنا شخص يكون قائد. هاي العائلة أبوي وأمي كل من محتاج روحه وأخواني كذلك عايشين ببيت واحد بس تحس كل واحد عايش بحاله. طلعت كتبي وقعدت أقرأ. جاني إشعار على الفيسبوك فتحته شفته دال. بقيت ساكتة أحس إحساس حلو عبالك أعرفه من سنين. بقيت مبتسمة دز لي راهب بس لو أعرف ليش تخنسين. لا بسؤال. راهب جواب. لا ممكن أعرف حضرتك شو تريد مني بالضبط؟ راهب أول كلمة حضرتك شيليها لو ثانيا أريدك كلش. لا رجفت إيدي أوقع الموبايل مني عزب عينه هذا ايش يقصد. طلعت طلعت بسرعة من المحادثة وانطيته حظر ما صار لي كم يوم من عرفني وهو هيك يحكي. زين وأنا شكو منطيته مجال وأسمع كلامه. رجعت على الرقم مالته خليته بالقائمة السوداء. شفته رغم ما ظهر ضمن الاتصالات المحظورة. تركته مرة مرتين ما لغيته. آخر شي إجاني مسج من رقم ثاني. راهب قسما بمحمد إذا ما لغيت الحظر منا دقيقتين راح تلقيني واقف بباب أهلك. لا بخاف كنت عايزة بهاي الكلام كلها التمت ومن الخوف منه رجعت لغيت الحظر. راهب عفيف بالشاطرة وهاي ثاني نقطة اتسجلت عليك. لا رجاء أستاذ راهب بعد لا تتصل وتتعب نفسك. أنا مو مال علاقات ومن ذني السوالف. راهب منو قالك أدور علاقات؟ أنا أحبك. لارا دقات قلبي تقرأ ألف. إحساس أول مرة أحس بيه. أحس روحي صخنت وما أعرف شنو أجاوبه. راهب القنوسية ليش ما تحجين؟ لارا من ما صار عد كم يوم من عرفتني. راهب ليش انتي ما مآمنة بالحب من النظرة الأولى؟ أنا حبيتك من أول وقعة. لارا ابتسمت قصده من وقعت قدام سيارته. راهب لارا بس أريدك تخلين هالكلمتين براسك. انتي من انولدتي صرتي باسم راهب وبس ملك إلي وحدي فخلي ببالك لا أستاذ عمار ولا بطيخ ولا هم يحزنون ويفكر بنظرة إلك نظرة أفقس عينه وماشي. لا بدون وعي هزيت راسي مثل الخبلة وهو يرسل مسجات وأنا وحدي مندمجة وأهز براسي. عبالك قاعد قدامي. قلبي ما أسيطر على دقاته. عبالك واحد يركض وراي أحسه يريد يطلع من صدري. سديت الموبايل بداخلي ألف سؤال ما لهن جواب. ليش بس وياه حسيت بهالشي إحساس؟ ليش أحس أن روحي غريبة منه غضب أما كلش؟ ليش أسمع كلامه وليش أخاف منه وليش أهابه وليش وكلهن ما لهن جواب. رجعت أسأل نفسي عمار أحلى منه بهواي مقارنة بالشكل بس هو كشخصية شخصيته أقوى من شخصية عمار. بطاقات بقاطات. راهب اسم على مسمى. التفكير نخذ راسي نخذ. معقول اعترف لي بحبه بهاي السرعة؟ لا مستحيل. خاف نيته يلعب بمشاعري. لازم أخليه حد وياي
حتى ما يتجاوز حدوده أكثر. بيوم الأحد داومت بس أحس بشعور متناقض، ليش أبغاه على باب الكل إيش منتظره؟ وفعلا شفته من بعيد إجا هو واحد ويا لابسين نفس الزي. من أتقرب مني عرفت هذا نفسه، شفته بالصورة وياه. شافني ابتسم دنقت سويت روحي مو مهتمة. سحبت جنطتي وقلت لها قومي ساندرا ندخل القاعة. راهب انتظري لارا. لارا نعم تفضل. راهب اكو شي صاير؟ لارا جاوبت بدون ما أباوع بوجهه. نعم ليش هو شو شكو حتى يصير شي؟ راهب ها هيك صار الحكي. لارا ساندرا بس تباوع علي، أنا ما فاهم اشي، وهو لبس نظارته وراح الصديقة لحقه. قاسم انتظر يا معود انتظر. راهب صعدت بالسيارة وقاسم صعد يمي. قاسم شبيك؟ طرت وأصيح وراك. راهب حلو تمثيلي. قاسم ما فهمت بويا خرب عقلك، يعني كل هذا الفيلم وطلعت زعلان بدون ما تحكي كان تمثيل؟ راهب خلص دوري أركض وراها بنت جلال الكلب، أجا دورها خليها تركض وراي. التفتت التفت قاسم قلت له أريد منه خدمة وأريدها تجهز بأسرع وقت. قاسم عيوني إلك بغضب بس أمرني. راهب أريد أزور جنسيتي لكن فقط اللقب واسم الأم. قاسم ولك والله حيرتني وياكم، خليني مثل المطي كل شي ما أفهم. راهب توك عرفت روحك مطي. قاسم عمي احكي وفضني. راهب أريدك تغير اسم أمي واسم العشيرة حتى أبوها ما يشك ويتأكد مني إنه ابن أخوه. قاسم زين اسم أبوك وجدك أكيد راح يعرفك. راهب حسب كلام أمي من كانت حامل بي عبالهم هم تجيب بنية ما يدرون الله يدزني إلها حتى انت قبلها منهم. أريدها يرهبه اسمي واسم أبوي، أريده يعيش بخوف وقلق من يشوفني. قاسم والله أنت مو سهل، بس أنا خايف من نهاية درامك، خاف ينقلب السحر على الساحة وأنت بالأخير اللي تتأذى. راها برفع عليك بعد أخوك حاسب لها حساب مال عرب، لو بالهدف لو بالنجف، إن شاء الله كلهم بالنجف. فعلا أسبوع جاب لي قاسم جنسية مزورة بس اسم الأم أنا اختاريته. لارا مر الأسبوع وهو ما يتصل، ولا أنا حاولت أتصل بيه بس أحس مفتقده، رغم ما بينه هواي مواقف ولا بيناتنا كلام هواي. مجرد أذكر كلماته من قال أحبك أحس بروحي أعرق ووجفة تسري بجسمي. بالليل كنت قاعدة يم أمي أتابع مسلسل، إجاني إشعار فتحته شفته ناشر صورة إلي بالزي العسكري مال الدوام وكاتب جواه. تركت أمي وصعدت لغرفتي. دخلت على التغييرات كلها الضباط فلان نقيب علان هذا كاتب له الله لا يحيي عبده، وذاك كاتب له مبين واقع النقيب، وهو يرد عليهم بالضحك والشقة. لقيت روحي أحس أضحك على سوالفه، أحس مشتاقة أحكي وياه. دخلت على آخر محادثة كتبت السلام عليكم. باللحظة حذفتها خاف يشوفها لأن ترددت، وبنفس اللحظة إجاني جواب. راهب هلا بالبذات وعليكم السلام. لارا يبوش بسرعة شافها. قلت له شلونك راهب؟ هسه صرت زين. لارا بقيت ساكتة ما أعرف شكتب. راهب الخنوسية شوكت تبطلين سالفة السكتة والخنسة، هاي مو شيلاتي قلبي. لارا دزيت له سمايل مبتسم. راهب احكي بس احكي شي ترى مش داخل قد رحمة ربك. لارا شحكي راهب هاي كلمة منك تعتبرها تزيدني عمر فوق عمري. لارا أحس قلبي يركض نفسي سريع ما أعرف شكتب. لا راهب لارتي ليش ما تفرحيني وتحجين؟ لا راح أروح. راهب مو قبل ما أسمع صوتك حتى أنام مرتاح. لا بعتذر بس، وقبل ما أكمل إجاني اتصال فتحت الخط بإيد ترعش ألو. راهب أوف والله توني ردت روحي. لا أستاذ راهب اسمي راهب شيلي كلمة الأستاذ لا أجي أبسطك. لا فجفة زادت بجسمي. طلعت بسرعة من المحادثة لأن مبين لسانه يحكي كله مشفى. خرب شلون شنو هذا وليش هيجي يحكي وياي؟ بس أنا إيش دعوة هيجي فرحانة رغم كلامه جريء، بس ما ضجت. أو خلي أنام أحسن راسي راح ينفجر من التفكير. مرت الأيام وراهب يوميا أشوفه لو أسمع صوته، لو يدز لي شعر، لو نبقى نحكي ما ننتبه على الوقت. يوم بعد يوم تعلقت بيه بشخصيته وبهيبته ورجولته الطاغية. صرت ما أتخيل يومي يمر بدون ما أشوفه لو أسمع صوته. أستاذ عمار ما بطل محاولاته وياي بقوم دائما يلتقي يتلقى الصد مني، لأن صرت متأكدة أنا معجبة براهب. اتعجبت على نفسي كنت ما حاطة فكرة الحب وإنه ارتبط ببالي إلا أكمل كلية واتخرج وبعدها الله كريم
بس من شفت راهب أحس ساندرا عندها علم علاقتنا، بس ما قلت لها عن حقيقة مشاعري. صادفت اليوم سبت وعطلة، اجتني ساندرا العصر، جابها سيران أخوها، صعدت يمي للغرفة ناسية كلامي كله عنه فقط. ساندرا، انتي منتبهة على نفسك؟ صار لك ساعة تحجين بأستاذ راهب مالتك؟ لارا ضحكت وما وحكيت خشمي حلوة كلمة مالتك. ساندرا أوي لارا، يمكن حبيتي؟ لا ما أعرف ساندرا، أنا معجبة بيه كلش وما أعرف هذا الحب لو مجرد إعجاب. ساندرا بس هالشي غلط. لا بش وقت عرفتي حتى تستلمي قلبك ومشاعرك بهاي السن؟ ترى ما صار شهرين من عرفتي بسرعة لحقتوا واحد يحب الثاني. لا أنا صرت مأمن بالحب من النظرة الأولى، وكذلك لك ما أتخيل يمر يوم بدون ما أشوفه. هيبته وطوله ورموشه الكثيفة، عيونه لونهن يسحب القلب، لو الشوارب زادت له، رجوله وسمه لو العضلات واللي ساندرا هوب فضحت الرجال، فسخت الرجال، مبين واقعة فد نوبة والمصيبة تقلي ما أعرف معجبة لو أحبه. لارا ومكسور راسي هم. ساندرا شو بس شنو نهاية هذا الحب؟ لارا هو اليوم الضرب بإيدي وانطاني مهلة أفكر. ساندرا عالج كلها تطورات وأنا ما أدري. لارا أحس بالذنب اتجاه أستاذ عموان الخطية، هو يحاول بس القلب ما هو. ساندرا الرب يحميكم، صدقي فرحت لك وأتمنى تكونين سعيدة وياه ويطلع من صدق خوش رجال ويستاهلك. لا رفعت ايدي آمين يا رب. بعدها ساندرا العصر وصلناها أنا وبابا بالطريق. بابا قال خل أروح نفول بنزين ونرجع للبيت. وقفنا على الهوز الأول وكنت أقلب بنقالي، رفعت راسي شفت سيارة راهب بصفنا. بابا علي ابتسم وغمزني، ابتسمت على حركته وخطفت قلبي هيبته، وأنا أشوف شلون الشرطي إجا أخذ له تحية، كمل وطلع قبلنا وإحنا وراه. بالليل قاعدة يم أهلي ونسيت موبايلي بغرفتي الساعة بالعشاء باللاسة. يا الله صعدت لقيته هواي متصل داز رسالة راهب ما ضل شي، أصعدت يمي بالصدى مال سيارتي. لا يا ربي جاي يصير وياي انثول من أشوف داز رسالة بقى بس أوزع ابتسامات. أول مرة أجرب إحساس الحب، شي حلو من يكون أكو شخص هو سبب سعادتي. بس فترة رجع اتصل جاوبت اجاني صوته، حسيت لسانه ثقيل. عبالك نايم راهب؟ لا ولك أحبك بنت الكلب، أموت على ربك أحبك.